أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج قولها وين. معليش يا جماعة، أنا قبل لا أبدأ الظاهر لازم أحسب حساب لكلامي من بعد اليوم. يعني ما مدانا نجيب طاري العساف في البرنامج إلا طار الرجال. بس انتبه، لا يكون على بالك الحين العساف قاعد في البيت. لا يا حبيبي، هذا قاعد لك في الحكومة ألين تموت. العساف ما يقعد في البيت ولا يتقاعد. العساف وزير مالية في البلد من 1996، من يوم ما مبس كان يوقف طابور المقصف. وكان يوقف طابور المقصف 20 سنة وزير مالية، 20 سنة سقط خلالها الآلاف من الوزراء والرجال ناشب لنا. وبعد ما عفوه في 2016 صار وزير دولة. اعتقلوه في الرتس بتهمة الفساد في 2017 وبقي وزير دولة. الناس قالوا خلاص هذه نهاية الرجال، بس بدري عليك، طلع ورجع يمارس عمله كوزير من جديد. هذا يا جماعة وزير مالية، يعني أكيد عنده سيديات. ده كذا تو ماتش، كل الناس عندهم سيديات. المهم الرجال عفوه مرة ثانية في 2018. تحسب قاعد في البيت ولا تقاعد؟ لا، عين وزير للخارجية. واليوم بعد ما يقارب السنة رجعت الحكومة وشالت العساف من الخارجية ورجعوه وزير دولة. يا سعود طفي شغل طفي شغل طفي شغل. على طاري طفي شغل طفي شغل، قبل يومين انتهت أحداث دافوس الصحراء. لا مش هذا، أيوة هذا. صاحبنا يعتقد أنك عادي تطلع من مصيبة وتطلب أموال استثمار أجنبي والناس بتجيك، لكن الإعلام الغربي اللي كان يلهث وراه وجه له ضربة قاصمة. فأعلنت كل من بلومبرج وسي ان ان ونيويورك تايمز وعدد من شركات الإعلام أنهم سيقاطعون هذا المؤتمر بسبب أن السعودية بلد تنتهك حقوق الإنسان. ولا يغرك التطبيل اللي حاصل، للأسف أرقام الاستثمار الأجنبي ضعيفة جدا، واللي جايين ترى أغلبهم مدراء شركات يدورون عقود حكومية، ودهم من الآخر يحلبون ويمشون على طريقة صاحبنا اللي حلب مبس 45 مليار دولار في ساعة واحدة بس. No, it's not true. Okay. 45 minutes, $45 billion. Okay, sorry. Okay, I apologize. In other words, So, if you had $1 billion per minute. على طاري الحلب، ترامب من كم يوم والعهد على الواشنطن بوست قايل إنه حلب مبس في 35 ثانية، والياباني يقول إنه حلبوا 45 مليار بمعدل مليار كل 60 ثانية. يعني لو طلعنا الآلة الحاسبة وافترضنا أنه مدة مؤتمر دافوس 3 أيام 6 ساعات في اليوم، هذه 18 ساعة، يعني عندك 1080 دقيقة من الحلب. وبكذا نقول الله يعوض على ميزانيتنا. No, it's not true. Okay. 45 minutes, $45 billion. Okay, sorry. بعض الناس ينظر لنا وكأننا حاقدين وشامتين بالبلد، ننتقد لمجرد الانتقاد ونسخر من إدارة محمد بن سلمان للبلد لأنه عندنا مشاكل شخصية. خلينا نشوف إيش سوى مؤتمر دافوس السنة الماضية. حجم العقود الحكومية التي وقعت مع شركات أجنبية كان حوالي 56 مليار دولار، بينما حجم الاستثمار الأجنبي في عام 2018 كله كان 3.5 مليار دولار فقط. إيش فهمت من الكلام هذا؟ هذا يعني إن العقود اللي وقعناها في مؤتمر دافوس كانت معظمها شركات هي اللي أخذت الأموال مننا، ما أعطتنا شيء. يعني الهدف الأساسي للمؤتمر إنك تجلب الأموال الخارجية للاستثمار في البلد وتوفر فرص وظيفية للشباب العاطل وما تعتمد على النفط. فشلنا في تحقيقه. طيب واحد يسأل، ليش فشلنا في تحقيق هذا الهدف؟ المستثمر الأجنبي يبحث عن منطقة آمنة يحط فيها فلوس، ومعروف إن رأس المال جبان. فأنت رحت أعلنت حرب على اليمن، وبدل ما تنجح في هذه الحرب انعكست عليك سلبا ووصلت نيرانها لبلدك.
بعدين كيف تبغى المستثمر الأجنبي يثق فيك وانت أخذت أكبر رجال أعمال بلدك وسجنتهم في الريتس بتهمة مكافحة الفساد وانت أفسد منهم من دون ما توضح كم وكيف صرفت الأموال اللي أخذتها؟ As far as my private expenses, بالنسبة لإنفاقاتي الخاصة فأنا شخص ثري ولست فقيرا. أنا لست غاندي أو مانديلا. أنا عضو في العائلة الحاكمة التي وجدت قبل تأسيس المملكة العربية السعودية بمئات السنين. كيف تقنع مستثمر يجي وانت لليوم ما عندك سبب واضح تقنع فيه شعبك بمقاطعة دولة زي قطر؟ قطعت بين الأرحام وصعبت على الناس الوصول للحرم وعدمت التجارة المتبادلة بين البلدين في يوم وليلة. تبغى تتأكد؟ اسأل المراعي. إذا كنت تتصرف كمراهق طايش وتستفزك تغريدة زي تغريدة السفارة الكندية في السعودية وبسببها تقطع علاقتك مع كندا وتسحب ألوف من طلابك اللي صارف عليهم مليارات، كيف تبغى المستثمر يثق فيك؟ آمنا بالله وقلنا الرجال تعلم، تقوم تروح بلد زي تركيا بينك وبينها حساسيات ترتكب فيها أغبى عملية اغتيال في التاريخ السياسي الحديث. قالوا الناس خلاص غلطة وترى كبر وعقل وصار يسمع الكلام، يقوم يروح يخترق جوال أغنى رجل في العالم ويهدده بصورة المدلدل. وتعال قل لي بعدين ليش ما نجحنا في جذب الاستثمار الأجنبي. في خبر طلع حرك الأوساط الرياضية العالمية، قرر محمد بن سلمان أنه يشتري فريق مانشستر يونايتد، والمرة هذه رفع عرضه ل$5 مليار، لأنه المرتين اللي قبل كذا انرفض عرضه. ممكن الواحد يسأل سؤال، ليش مبس قرر يشتري مانشستر يونايتد تحديدا؟ أنا قعدت أدور إيش السبب اللي يخلي واحد زي محمد بن سلمان يرجع ويجدد عرضه لشراء هذا النادي. أنا أقول لك السالفة، صاحبنا شكله كان يتابع دوري الأبطال والظاهر شاف مباراة مانشستر يونايتد وباريس سان جيرمان السنة الماضية. باريس سان جيرمان زي ما أنتم عارفين فريق قطري. من هذا الفريق الأحمر الذي يجلد القطريين؟ مانشستر، هذا الذي يملكه بن زايد، ما هو تبع هذا. نشتري حتى ولم يكن لديهم نجوم. إن كان لديهم نيمار ودي ماريا فلدينا رجال قادرين نستطيع الفوز خلال 20 دقيقة من المباراة. لن ننتظر أن نلعب على المرتدات، سننقل المعركة إلى ملعبهم الآن وفورا. يقطين كوساما هي لوحة جديدة اشتراها مبس حسب تقرير من صحيفة بلومبرج اللي كانت مقربة من محمد بن سلمان. اللوحة هذه قيمتها تقريبا $4 مليون. الناس زعلت، بس أنا شخصيا شايف الموضوع هذا إيجابي. يا أخي انظروا النصف الكوب الممتلئ. اللوحة اللي قبل كانت ب$450 مليون، هذه بس ب4 مليون. موسم سهل. بس يا جماعة من باب الأمانة واضح أنه معدل ذكاء الرجال زاد. اللوحة اللي قبل كانت مزيفة، بس هذه لوحة أصلية. بعدين ليش زعلانين؟ أنه بعثر $4 مليون يعني على لوحة؟ ستيل ما ضر أحد. البلد يا جماعة دخلت حالة صدمة مع مشروع تركي آل الشيخ اللي هو مشروع محمد بن سلمان. تقاليدنا راح تحترم وعاداتنا وتقاليدنا وديننا الحنيف واضح، وما راح نجيب شيء أو حاجة يعني تخالف هذه الأشياء، كلها موجودة في ضمن اتفاقياتنا. لكن هذا احنا كنا كده قبل 30 و40 سنة، اختطفنا فترة لكن الحمد لله رجعنا. من يوم ما بدأت فعاليات الترفيه وخصوصا من بدأ موسم الرياض واحنا كل يوم في أزمة جديدة. تركي آل الشيخ جايب لك دي جي ولمبات حمراء وأغاني وهيص. انت ايش المطلوب منك تسوي؟ ترقص ياخذونك السجن، تنكر وتقول ما يجوز ياخذونك على السجن، تقول يا جماعة عيب ما هي علومنا ما هي سلومنا يجرونك على السجن. يا جماعة حد يعلمنا طيب ايش نسوي بالضبط؟ يا نائب يا عام، الذوق العام حقكم مبني على ايش؟ إن كان على الدين فالجو هذا كله ما له علاقة بالدين، إن كان بالعادات والتقاليد فما عرفنا من عاداتنا وتقاليدنا أي شيء زي كذا، إن كان على اللي صاير في العالم فالطبيعي إن الناس ترقص في الحفلات والإيفنتات. شكل النائب العام ما عنده سالفة. بالله يا أحد يسألنا المغامسي عن اللي صاير. أحسن الله إليكم يا شيخ. انتشر مقطع لفتاة ترقص في إحدى الفعاليات التي قامت بتنظيمها هيئة الترفيه، فما قولكم في ذلك يا شيخ؟ نسأل الله السلام. أما الرقص ففيه قولان، فإن كان شرقيا والتزمت الفتاة المسلمة بحجابها فلا تثريب عليها، وإن كان غربيا فيه شيء من التويرك فهذا محرم على رأي الجمهور. ولكن هذه الأخت عفى الله عنها
فرقصها لم يكن لا شرقيا ولا غربيا، خاصة عندما قامت ببعض الاهتزازات من باب شيكت بيبي شيكت، فهذا محرم بالإجماع. ولكن إذا رأى ولي الأمر حفظه الله أن فيه منفعة وفيه إغاظة للأعداء لئلا تقول فارس قد دحرونا بقصفهم، فذلك مباح لأنه من باب جهاد الرقص، والله أعلم. أحسن الله إليكم يا شيخ. تصدقون عاد ما حد يمثل وضع الشعب السعودي حاليا زي أبو ساشا. ساشا ريسبكت، ويلكم تو سعودي أرابيا، ويلكم الحبايب، ويلكم. المسكين ما هو عارف ايش يقول، ضرب عنده الفيوز، جلتش في المخ. ويلكم، أول ما يقول ويلكم تشوفه هو مقبل على الترفيه. ويلكم الحبايب، ويلكم. بعدين الله أكبر معزوم على المسجد. الله أكبر، ويلكم. بالله ابعد دقيقة، ابعد. باقي ضميره يأنب وحاس ان الشغل مو مضبوط. بعدين جاي عزز لمحمد بن سلمان، لكن اللاواعي ذكره، قام قال لك ولك خربها خوينا، ولك خربها. لف الصورة وإنك خربها وإنك. احنا عايشين في هالوين كبير، مطلوب انك تتنكر، تبدل هويتك وتلبس قناع جديد. بس المشكلة ما تعرف ايش القناع اللي تلبسه، متى وكيف وأين، زي أبو ساشا. مو عارف يعطي الروسية هاي فايف ولا يكبر ولا يمدح مبس ولا يسب. انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ انا تعبان. اعتقال أمير قبيلة عتيبة بعد انتقاده لهيئة الترفيه في بضع تغريدات أخذه وسحبوا على السجن. صار انتقاد هيئة الترفيه عندنا خط أحمر. هذا يدلك على أن الحكومة اليوم ما عندها خط أحمر في اعتقال أي شخص في هذه البلاد، سواء كنت رمز ديني أو رمز سياسي أو حتى رمز اجتماعي أو شيخ قبيلة. بيسحبوك مش لأنك انت انتقدت ركيزة من ركائز البلد، لا، لأنك انتقدت هيئة الترفيه، سحبوك وسجنوك. مش هذه هي القبائل اللي كنتوا تخوفون الناس فيها وتقولون بيثورون عليكم ويأكلونكم ويقطعونكم وينهشونكم؟ انصاعت القبيلة لما فعلته الدولة رغم الظلم، انصاعت القبيلة لما فعلته الدولة رغم عدم الرضا. وهذه ما هي الحادثة الأولى للأسف. قبل سنة أو سنتين سحبوا قادة أو أحد زعماء قبائل شمر من الكويت وجابوه على السعودية، كأنه ما في أي قيمة أو أي اعتبار، بل كأن الدولة تريد الإساءة ليس فقط للرموز السياسية والدينية في البلاد، بل حتى للرموز الاجتماعية. تعرفون مين آخر واحد اتهم بالعمالة الأجنبية؟ شعب لبنان الشقيق. في جهات عم بتمول. مين هي الجهات اللي عم بتمول؟ أنا هلا ما بتهم حدا، أنا بتمنى اللي بيعتبروا أنفسهم قيادات بالحراك يطلعوا يشرحوا لنا، مثل ما هن عم بيطالبوا بالشفافية. في مبالغ طائلة عم تنفق في بعض الساحات، في ساحات فقيرة، بس في ساحات في انفاق وفي اغداق اموال وفي فرص ممتازة جدا. طيب اطلعوا قولوا للناس بشكل واضح، في عنا المتبرع الفلاني نصر الله اللي يقبض من ايران وتابع لهم ايديولوجيا ويؤمن بولاية الفقيه، طالع يقول للبنانيين انتم اداة لقوة خارجية. هذا كيف اتفاهم معه؟ السالفة هذه متى حتبطلوها؟ هونغ كونغ تقوم فيها مظاهرات احتجاجا على قانون قمعي، الحكومة الصينية تقول لك جهات خارجية. حقوقيات يطالبون بحقوقهم، الحكومة السعودية تقول لك جهات خارجية. مصلحين في إيران يعارضون قمع الملالي، الحكومة الإيرانية تقول لك جهات خارجية. وبعدين معكم. المهم الثورة اللبنانية كان عندها رد حلو على هذه الاتهامات الرخيصة. أنا مواطنة لبنانية وأنا ممول الثورة. أنا ممول الثورة. أنا ممول الثورة. أنا ممول الثورة. وأنا ممول الثورة. وأنا ممول الثورة. وأنا ممول الثورة. أنا مواطن لبناني وأنا عم مول الثورة. أنا ممول الثورة. وأنا ممول الثورة. أنا ممول الثورة. وأنا ممول الثورة. الحقيقة يا جماعة أنه لبنان الجميل أخيرا بدأ يلتم شمله ويتحول من فرق وطوائف لشعب واحد تحت راية لبنان الوطن. أخيرا بعد سنين وسنين من حالة التفرقة اللي استغلها السياسيين الانتهازيين، نهبوا فيها البلد وحولوه لدولة فاشلة تعتمد على الديون والمعونات الخارجية، وفوق كل هذا ما في أي خدمات ولا وظائف، والإيجارات ترتفع، حتى اختنق هذا الشعب المسكين. والآن نشوف قدام عيننا ثورة عربية فيها لمحة وطنية، تقبل الاختلاف، ترحب باللاجئين، ووعي سياسي عالي،
ما انطلت عليه وعود الحكومة الفارغة. الثورة هذه تضرب مثال حقيقي للوطنية الصحيحة الصالحة، مش وطنية الوطنجية المريضة. هذه وطنية ناشئة من الشعب، تتقبل الآخر، موجهة ضد المتسلط والمستبد والمتنفذ بخيرات البلد. الواحد والله ما بيده إنه يتمنى تنتصر هذه الروح على القوة المسيطرة حاليا، ونرى تونس أخرى في العالم العربي. محتاجين أمل يا ناس. في الدول المتقدمة في مجالس برلمانية تمثل الشعب، مجموعة تتكلم بهموم الناس ومتطلباتهم. لكن في دولنا الاستبدادية ما في حاجة من الكلام هذا. أرجوكم لا أحد يقول لي مجلس شورى، ترى الأمر بالنهاية مجرد شخطة قلم. لكن الحمد لله في ظل وجود برامج التواصل الاجتماعي صار تويتر هو برلمان الشعب، تطالب الناس بحقوقها وتتكلم عن همومها وتطرح رأيها عن سياسات حكوماتها، ويكون متنفس شوية عن العالم الحقيقي الخانق. لكن على بالك المستبد بيخلي لك الساحة الفاضية؟ انسى. جاب لك الذباب، مجموعة من المواطنين موظفين من قبل الحكومة، تعطيهم رواتب من ميزانياتنا عشان يكتمون أي صوت مش عاجبهم. أعطيك مثال، هاشتاج تجمع العاطلين السعوديين، بدأ الهاشتاج من شباب وبنات، اللي معاه ماجستير واللي معاه بكالوريوس، اللي ينتظر سنة وسنتين واللي 5 سنين واللي أكثر، صدقوا أن الرؤية بتخفض لهم البطالة. مثل ما نعرف أنه هدف الرؤية في 2030 نصل إلى بطالة 7% في المملكة العربية السعودية. بلا شك أن هذه البرامج ستجعلنا في رقم أفضل من الرقم اللي احنا فيه اليوم في 2020. عموما ما علينا، الأمر ازداد سوء مع ارتفاع الأسعار والضرائب، والناس صارت مع الطايقة نفسها. طيب الشباب هذول إيش سووا؟ أخذوا سلاح وقاموا بعمليات إرهابية؟ لا. أعلنوا معارضتهم للحكومة؟ لا. أدل ممكن أخذوا دعم من قطر وإيران زي بعض الناس؟ لا. ببساطة عاطلين أنشأوا هاشتاج يعبرون فيه عن مطالباتهم لحقوقهم بكل سلمية، لكن الحكومة سلطت ذبابها ووصفت المشاركين بالخونة لدرجة أنه أمن الدولة مطلع بيان يقول فيه أن هاشتاج العاطلين يشكل تهديد للأمن القومي. تخيل هاشتاج يمثل تهديد للأمن القومي. نظام سياسي فاشل وهش، نساء يطالبون بالقيادة، تهديد أمن قومي. شيخ يدعو للتوفيق بين القلوب، تهديد أمن قومي. صحفي يكتب في صحيفة أمريكية، تهديد أمن قومي. مساكين عاطلين يطالبون بالنظر في ملفهم، تهديد أمن قومي. هي واحد من الاثنين، يا إما أنك غاوي قمع وما عندك إلا سالفة الأمن القومي تتخبى وراها، ولا أنك صادق. بالتالي ما أنت كفو تمسك حماية الأمن القومي إذا هو هش لهذه الدرجة. شوف لك حل، قروشتنا. كان في واحد اسمه عصام الزامل، مواطن من أبناء هذه البلد. كان الرجل حريص على توعية الشعب، كان حريص على أنه يذكر الناس دائما باللي حاصل في البلد. كان صوت المواطن المختنق، كان صوت المواطن اللي يبحث عن حقوقه بكل أدب. كان أغلب الناس يستمعون لكلمة عصام، ينتظرون تغريدات عصام، ينتظرون أعمال ومقاطع عصام اللي كان يتكلم فيها عن أمور توعوية دون أي تحريض أو تجيش. عصام اليوم خلف القضبان، لا تنسوا عصام. من يوم ما قررنا نسوي البرنامج والأوضاع الاقتصادية للبلد كانت على رأس الأفكار والأولويات اللي عندنا. تكلمنا في الحلقة الأولى عن الوضع الاقتصادي بشكل عام، والقنبلة الموقوتة اللي في العطالة وحتمية انفجارها كمشكلة مع زيادة الداخلين على سوق العمل في السنوات القادمة. الحقيقة إن الأرقام كانت تخوف جدا يا جماعة، سواء كانت تتكلم عن نسبة العاطلين الشباب اللي وصلت 30%، ولا عدد الداخلين لسوق العمل اللي هو 400,000، ومقارنته بالوظائف اللي جالسة الحكومة والسوق يوفرها اللي ما تتجاوز 70,000. طلع هاشتاج العاطلين واتضح إنه المشكلة أوريدي ضخمة، مش قنبلة موقوتة ستنفجر في المستقبل. من الهاشتاج اتضح إنه في شريحة كبيرة جامعية ما لقيت وظائف مناسبة، شريحة أخرى زعلانة من طبيعة الوظائف الموفرة، جزار، عامل مزرعة إلى آخره، مانعين في هذه الوظائف لكنها ما هي مرغوبة. بطبيعة الحال طغى الهاشتاج لوم الأجانب واتهام وزير العمل بالتقصير في أداء عمله، ولازم يوفرون هذول كلهم وظائف للشباب. بس هل فعلا هذول هم الملامين الأساسيين للكارثة اللي وصلنا لها؟ أول شيء لازم نستوعب أن السعودي طول عمره كان يفضل القطاع الحكومي اللي شغله خفيف وراتبه كويس، لكن بسبب النهب والفساد والهدر فما عاد في فلوس عند الحكومة توظف فيها سعوديين زي أول. هذا غير أنه أعدادنا قاعدة تتزايد، وهذا الشيء يصعب فكرة التوظيف الحكومي. فالآن إحنا مقبلين على تغيير كبير، لأنه القطاع الخاص صار هو الهدف الأساسي. فإيش اللي صاير فعليا في هذا القطاع؟ بلا شك أن إغراق السوق بالعمالة الأجنبية كان قرار مفصلي في مسيرة الاقتصاد السعودي.
لما قررت الدولة في السبعينات تفتح باب الاستعانة بالعمالة الأجنبية كان بسبب أنه مشاريع التنمية اللي صاحبت الطفرة النفطية في ذلك الوقت تطلب عدد كبير من العمالة الأجنبية، بينما أغلب السعوديين كانوا متوجهين لوظائف القطاع الحكومي والوظائف الاحترافية في القطاع الخاص. العمل باليد تحت حرارة شمس لساعات طويلة قاتلة وبراتب غير مجزي ما هو شيء جذاب. اللي صار أنه دخلت العمالة الرخيصة على أساس أنها تكون بشكل مؤقت، لكن اللي حصل أنه عمرهم ما طلعوا، وفي عدة أسباب طولوا بالكم معي شوية. الأول هو أن الظروف اللي حدثنا عن الأجانب من البداية ما تغيرت. الطلب على العمل الشاق ما زال موجود، بينما الشاب السعودي فضل الوظيفة الحكومية اللي أيامها كانت متوفرة براتب كويس، بس هذه الوظائف كلها تحت الشمس من بناء وزفلة وغيره ما علينا منها. وهنا يجي السبب الثاني، بسبب التوسع الاقتصادي وقتها كان في ضرورة لأيدي عاملة تمسك المصانع والأسواق. وجد بعض المتنفذين بالبلد وكثير منهم من العائلة الحاكمة فرصة ذهبية في استغلال نظام الكفالة العبودي، وحولوا فيز العمالة إلى سلعة بحد ذاتها تباع وتشترى في السوق السوداء، لها سعرها ولها دخلها الشهري، وهذه خطيرة جدا. يعني أنت رجل أعمال تبغى تفتح مصنع ومحتاج 1000 عامل، تجد نفسك مضطر لأنك تدفع لأحد الهوامير الفيز مبلغ مقابل كل فيزا عشان تحصل في الأخير عدد الموظفين اللي أنت محتاجهم. مش بس تاجر الفيز الفاسد هو المستفيد الوحيد، رجل الأعمال هذا نفسه مستفيد من إغراق السوق بالعمالة الأجنبية. كيف؟ لأن الرواتب تخضع لقوانين العرض والطلب. كيف؟ يعني كل ما عندك عمال أكثر كل ما تقل الرواتب، لأن التنافسية تصير عالية بين العمال. الرواتب الشهرية للعمال في اقتصادنا وصلت 800 ريال في الشهر، وكذا تقل التكاليف على أخونا التاجر، وإذا قلت تكاليفك زادت أرباحك، بس على حساب مين؟ اثنين، هذا العامل الأجنبي المسكين المستغل، والثاني اللي هو الشباب والشابات السعوديين اللي انطردوا من القطاع الخاص بسبب خسفة الرواتب هذه. يعني حتى لو أنت رجل أعمال وطني وتشعر بالمسؤولية تجاه أبناء شعبك فما تقدر تدربهم وتوظفهم برواتب مجزية. ليش؟ لأنه تكلفتك بتصير أعلى من منافسيك اللي جالسين يعتمدون على الأجانب، وبكرة ولا بعده بيطلعوك من السوق وبتعلن إفلاسك. شايف كيف الخراب يجر بعضه؟ الحقيقة أن ظروف السوق مش السبب الوحيد في عدم توظيف السعوديين في القطاع الخاص. كثير من رجال الأعمال عندهم عقلية جدا سلبية من ابن الوطن، تلقى منهم اللي يقول لك بكل صراحة أنا ما فاضي الحين صراحة أنا بالنسبة لي أنا هذه نظرتي، أنا فاضي للسعودة الآن في الموضوع، أنا فاضي للسعودة الآن. هذه العقلية كانت طاغية ولا زالت منتشرة. السؤال، هل أنت وفرت للمواطن وظيفة محترمة براتب يعيشه ولقيت منه قلة في الإنتاج؟ ولا مدخله منافسة مع عمالة رخيصة الأجر وموظفه في وظيفة تكرفه براتب زي وجهك وزعلان من أدائه؟ المفروض كتاجر تقدر شعور الإنسان السعودي اللي انولد فوق أرض تحتها ذهب أسود ومش لاقي منه شيء، إنسان غالب عليه إحساس أنه مسروق ومضحوك عليه. أكيد ما راح يعطي كل اللي عنده إلا لما يحس أنه في شغل يعطيه راتب يناسب توقعاته. المهم الآن وبعد ما استفحلت مشكلة البطالة وأصبحت تشكل تهديد اجتماعي وسياسي، قرر الديوان الملكي أخيراً اعتماد حزمة قوانين وسياسات في محاولة لتصحيح المشكلة، ولكن حتى الآن نجاح هذه المساعي محدود جدا. كيف؟ أولاً بيكون صعب جدا على التاجر أنه يوظف سعوديين ويرفع أسعاره في ظروف اقتصادية سيئة. اثنين، بعد 50 سنة من الاعتماد التام على العمالة الأجنبية وإخراج السعودي من سوق العمل لا يوجد سعوديين يجدون الصنعة اللي يقوم بها الأجانب. المشكلة زي ما تشوفون لها أبعاد معقدة، الآن أصبحت وحش كاسر يصعب التعامل معه بسبب تراكمات سنين من الفساد والتخطيط الاقتصادي الفاشل. سبب هذا التعقيد تلقى انقسام في كيفية التعامل معه. عندك الطريقة اللي اتخذته الحكومة هو محاولة إصلاح السوق بشكل تدريجي عشان ما ينهار وعشان ما تتسبب في مشاكل اقتصادية، وفي عندك الكثير من الناس يشوف أنه لازم من حل جذري وسريع وقوي، ومنهم المرحوم أبو صلاح. جمال في كتابه احتلال السوق السعودي كان يدعو إلى ترحيل العمالة الوافدة بشكل سريع حتى لو أدى ذلك إلى حصول فوضى اقتصادية، لأنه كان يشوف تبعات الترحيل أقل فداحة من إبقاء السعوديين عاطلين لسنوات طويلة. يعطيك العافية. أستاذ جمال، بداية هل فعلا السوق السعودي محتل؟ نعم، السوق السعودي محتل، والحل لمشكلة البطالة هو إخراج أكبر عدد ممكن من العمالة الأجنبية من السوق السعودي، حتى لو أدى ذلك إلى أن نستيقظ في أحد الأيام فلا نجد أن المخبز شغال ولا المتجر مفتوح ولا المصبغة. هذا هو الحل. وزارة العمل بتحاول أنها ترفع تكلفة العامل الأجنبي، ولكن حلها طويل. الحل الذي اقترحه هو أن نسعى بسرعة وبشتى الطرق لإخراج أكبر عدد ممكن من العاملين الأجانب من السوق السعودي.
بس لاحظوا الآن وإحنا قاعدين نتكلم في الوظائف اللي ما تتطلب شهادات. طيب نجي للجامعين، 8% من الشباب الجامعي عاطل، وأكثر من 35% من الشابات عاطلات. 20% من العاطلين الجامعيين متخصصين هندسة، 20% متخصصين في العلوم الطبيعية والحاسوبية، 30% في البزنس، بينما 30% من العاطلات عندهم شهادات في العلوم الاجتماعية. هنا إيش المشكلة؟ المشكلة أنه 50% من الوظائف اللي تتطلب مهارة متوسطة وعالية في القطاع الخاص ماسكينها إخواننا الأجانب. مثلا كنا عارفين أنه في وظائف الIT في السعودية ماسكينها مهندسين هنود، حوالي 300,000 مهندس، وهذه الوظائف معقدة وتتطلب مهارات مفقودة عند السعوديين سواء الداخلين على السوق أو حتى الموظفين. هنا يجي دور الحكومة وطريقة إنفاقها. بدل التريليونات اللي طارت تسليح وحرب اليمن ونهب ويقطين ويخوت وكلام فاضي، كان الأجدر أنه يسوون برنامج تدريبي ضخم زي برنامج الابتعاث مثلا، حتى يتم تجهيز الشباب والشابات السعوديين للوظائف اللي تطلب تدريب عالي ومهارة متخصصة، عشان يصير السعودي اللي تحت الأجنبي اللي ماسك شيء في الIT مثلا ولا مالية ولا غيرها من الوظائف المعقدة يصير عنده قدرة أنه يطلع ويتدرب ويأخذ شهادات تدريبية احترافية تؤهله أنه يمسك الموضوع ويفضي مكان اللي تحته، وهكذا لين تبدأ تفضل الوظائف اللي تحت للعاطلين اللي مش محصلين شيء حاليا. هذه الحلول الجذرية تتطلب التزام حكومي شعبي لبدء مشروع قومي ضخم عشان تصحح 50 سنة من الفساد من النهب وسياسات الغباء. مو تروح تتفلت على وزير عمل ما بيده ولا شيء. أنا ما أدري إذا أنت فاهم كيف نظام الحكم عندنا، بس ترى الوزارات والله ما بيدها شيء كثير. سن القوانين والسياسات والتحكم في اتجاه الاقتصاد وضخ الأموال في المشاريع الوطنية الضخمة كلها تصير في الديوان الملكي مع تنسيق مع وزارة المالية. تبى تلوم أحد؟ لوم الناس الصح عشان تحط يدك على الجرح، عشان تعرف مكان التخبط، عشان تعرف توجه أصابع الاتهام لمين بدل الأوضاع الكارثية اللي حاصلة في سوق العمل. حديثو الحرية بهذه العبارة ختم أكثر من مغرد تغريدات، واصفا حال بعض المشاغبين الذين ارتكبوا بعض التجاوزات خلال تجمعات الترفيه الأخيرة. المضحك والمخجل والمبكي هو وصف فعاليات الترفيه بالحرية، وكأنهم لا يعرفون من الحرية إلا حرية الرقص والهز. إذا كانت هذه هي الحرية المنشودة، فلماذا ثار الناس إذن في تونس ومصر وسوريا والبحرين والعراق وأخيرا في لبنان؟ ألم تكن حرية الرقص قائمة في بلدانهم؟ هل اكتفت تلك الشعوب بحفلات هنا ومراقص هناك؟ أم خرجوا يطلبون الحرية بكافة أشكالها وألوانها؟ في أمريكا زمن الاستعباد كان ملاك المزارع والحقول يجبرون عبيد الحقول على الرقص كل أسبوع ليستقبلوا بداية الأسبوع بهمة ونشاط، ليبذلوا المزيد من العمل بعد انتهاء المدة. فما الذي حصل؟ ثار الناس وتحرروا ذات يوم وآمنوا أن حرية الرقص لا تكفي لإقامة الحضارات والأمم. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. فعجت بقلبي دماء الشباب وضجت بصدري رياح أخر، أبارك في الناس أهل الطموح ومن يستلذ ركوب الخطر، وألعن من لا يماشي الزمان ويقنع بالعيش عيش الحجر. هذه كلمتي أقولها وأمشي. ألقاكم على خير، كونوا أحرارا.